السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي بخير؟ فطرتوا مزيان؟ كي داز النهار؟ كلشي بخير؟ الحمد لله. اللهم تقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي. ندخلوا في الموضوع وما فيه اخوتي. شنيتي يا خويا ملي مشات للكلينيك، ملي غتولد مرت عبدو ناعسه حداها وتسمع الشخير يا اختي تقول لك من جا ديال ستاتي. وشاده الشخير اخوتي في السبيطار في السبيطار ديال السيده اللي كتولد مسكينه وكتوجع وتبكي ربي اللي خلقها، وهي شاده الكمانجه ديال ستاتي خر خر خر. الصداع ديال الناس والهضره ديال الناس ما مسوقاش زعما ولدي ولا حطيه ولا خليه، حنا ماشي شغلنا يا اختي. علاش يا ناري والمهم بعدا مرت عبدو دايره داكشي المهم، تلقى القران وبخير وعلى خير. على سلامتك بعدا ملي تفكيتي، على سلامتها. هذيك المرة مسكينة ظريفة هي ولا وليداتها ولا، المهم على سلامتها ومبروك الزيادة وتكبر إن شاء الله في الأحضان ديالك. سي عبلو مسكين باغي وليد، ولكن راه بحال البنت بحال الولد. مازال البنات راه حنانات ومزيانات، اللي عنده البنات راه عنده الرحمة في الدار صراحة، الله يهديهم كاملين. يا خويتو فين داك الزغاريتو فين هزو حطوا له كادوات ويجيو ما جات البقا ما جاتش. شنيتي كرا جايبه الكمانجه ديال ستاتي برك كتشخر ليهم تما، زعما ما مسوقاش. العاقه ما جاتش، ما زعما ما مسوقينش. على البقا خويتي نقول لكم البقا علاش ما جاتش؟ هاي هذيك السعايه الطلابه. واش في خباركم بان قالت لهم راه تجمعوا لي فلوس فلوس الفطره؟ ها خويتي جالسه تندب عليهم وتكذب عليهم كيف مالفه الكدابه السعايه الطلابه. قالت لهم راه بغيت الفلوس وبغيت السبيطور، انا مريضه محتاجه الفلوس. وسمعت شي قنوات اللي تيديروا اللايف 24 ساعه على 24 ساعه، وقالت لك بينا جمعوني ها الفلوس. علاه هي محتاجه؟ ما محتاجاكم لا نتوما ولا موري الخارج ولا ما محتاجه حتى شي واحد. راه السيده كتدخل زبابله الفلوس زبابله الاموال اللي كتدخل شهريا. الا ما دخلات الشهر كتدخل 6 المليون 8 المليون. اللي غيجمعوا ليها فلوس الزكاه ما ديزاش فيها. اللي عنده شهريه صحيحه ما ديزاش فيها. ما هي مطلقه، ما هي ارمله، ما هي سعايه، ما هي ما محتاجه، ما هي حتى شي حاجه. انسانه عندها قناه كتشد الاموال الطائله، كيشدوا الفلوس شهريا 6 المليون 8 10 المليون اللي كيشدوا. ما ديزاش فيها السعايه، ما ديزاش فيها الزكاه. والزكاه اللي عطاها بحال هذوك الناس غادي يدنوا. الزكاه راه ربي قال لنا لمن غادي نعطيوها؟ اليتامى والمحتاجين وابن السبيل، ولا الناس المقربين ليك، عائلتك، جيرانك، الناس كتعرفهم عرفهم بان محتاجين. فهاد العواشر الليله العظيمه عند الله كبيره. شي ارمله، شي انسانه ما عندهاش الراجل، مطلقه الميت ليها الراجل، اليتامى، المساكين، المحتاجين، سيري على الجمع لوحها في الصندوق ديال الجمع. هذاك راه بحال بنيتي قصر ليك. نجمعوا الصندوق وتا هما دوك الناس يديروا اللايفات كيديروا اللايفات. نوضوا نجمعوا ليها. راه سمعت انا شي ناس، انايا سمعت قالوا لي في الكومنتير قالوا لك بان راه تيكتبوا الناس بانهم تيجيبوا الخبار احسن منا حنا. في الحقيقه لا كيجيبوا الخبارات. واحد راه ما كنتفرجش فيهم بزاف، انا كناخذ ديال لقطه وكنجمع الملخص ونجي نقول لكم اللي واقع، ماشي اللي كيقول لي شي حد. انا ملي كينبهونا بعض الناس قال لك بان راه سمعوا شي وحدين كيديروا اللايفات وقالوا بان نجمعوا ليها الفلوس. ما فهمتش انا هاد اللايفات اللي بيجمعوا لها هي الفلوس علاش زعما؟ يعني غيتفرق داكشي يتفرق عليهم كاملين. هادشي اللي فاهمه انايا. اما باش ينوض واحد ويجمع في اللايف الفلوس، راه السعايه هذيك والكذوب على العقول الضعيفه. وهذا الشيء راه حرام وهذا الشيء راه خايب. باش تنوضوا تبدا ديروا الفتنه في القنوات وبداو نجمعوا لواحد اخر راه نتاع الفلوس، راه بداو يضحكوا على الناس. هذا الشيء راه ما تيبغيه راه لا ربي ولا عبده، وما غتقبلش عند الله سبحانه وتعالى. علاش؟ كل واحد يتعلق مشاتو. اللي يقسم عليه الله شي حاجه، الناس عارفين اللي من غيعطيو، الناس عارفين اللي من غيصدقوا، الناس عارفين اللي من غادي يعطيو المحتاجين واليتامى والمساكين والناس اللي ما بحالهمش. والاقربون اولى، جارك ولا الناس عائلتك اللي محتاجه. نمشي نعطي انا للبقا، نعطي للساريه اللي كتدخل 10 المليون في الشهر. هل يعقل؟ واش هذا الشيء غيتكتب عند الله سبحانه وتعالى؟ هل يعقل؟
سيروا تقروا على تقراو، سيروا قراو وبحثوا في جوجل وبحروا، راه عندنا سيدنا جوجل كيعطيك اي حاجه. جوجل غادي تكتب بان الزكاه لمن كتعطى، ما كتعطاش لواحد كتشد 10 المليون في الشهر ولا 8 المليون في الشهر، ما كتعطاش الزكاه، حرام ثم حرام. قراو على القران شويه، على الدين شويه. الزكاه كتعطى للناس المحتاجين، الناس اللي فقراء، المساكين والارامل واللي ما عندهمش. سيري ديرهم في الجامع، سيري شي جمعيه فيها اليتامى مجموعين خاصينهم فهاد البرد، اللبس خاصهم، المنطاد خاصهم، بزاف د الحوايج. ها اللي بيجمعوا العقارات ديو عاد الذنوب. الا كانوا غيفرقوا ديك القرمومه بعضياتهم الله اعلم، اما باش نوضوا ونجمعوا الواحد وحنا كنعرفوه كيتخلص ب 8 المليون شهر. عرفتي شنو هي 8 المليون؟ راه ما كيشدهاش الوزير في المغرب. 8 المليون راه ما كيلحقهاش الوزير، ولا 10 المليون راه ما كيشدهاش. باش تنوض السريعه غارقه مال وغارقه ذهوبات. الناس تقوا الله، تقوا الله، راه هادشي حرام اللي كديروا. وتبداو تبداو تطلبوا في اللايفات راه نجمعوا لهذا، راه نجمعوا لهذا، في الحقيقه هادشي راه لا يصدق، هادشي راه تيعاقب عليه القانون، هادشي تيعاقب عليه القانون. علاش؟ شكون انت اللي غادي تنوض دير لايف ونجمع لوحده كتشد 10 المليون في الشهر؟ شكون انت اللي غادي دير اللايف وتجمع للناس الفلوس؟ شكون انت اللي غادي دير اللايف ودير دعايه بواحد العائله بان محتاجه نجمعوا لها فلوس؟ ملي غتبداو فلوس الزكاه غتبقاو دائما كتجمعوا، هذا مريض، هذا مشى للسبيطار، نجمعوا لهادي، نجمعوا لهادي. داكشي كيعاقب عليه القانون، هادشي تيعاقب عليه القانون. علاش كنجمعوا الفلوس في اللايفات؟ علاش تندخلوا في هاد السوشيال ميديا نبقاو تنجمعوا لهذا ونجمعوا لهذا ونجمعوا لهذا؟ في الاخر اخرتها حبس، حيت في الاخر غادي يتفرج داكشي، في الاخر غادي يتفرج. الزكاه كتعطى المساكين والمحتاجين والارامل المطلقات والناس اليتامى. سيروا للجمعيات. الفلوس ديال الزكاه كتعطى في الجوامع، بحال دابا حنا هنا اوروبا ما كاينش هنا اللي كيطلب، كنمشيو للجامع. كاينين ناس مسلمين كتعطيه للسيد اللي مكلف بالجامع، تيجمعهم كيصيفطهم للناس المحتاجين، الناس اللي محتاجين مكتوبه في القران ومذكوره في القران وقالها الله سبحانه وتعالى. باش انا نوض لعطي الباق باق عندها السراتل ديال الذهب، راه كل دبليج عندها كيسوى مليون. عندها الذهوبات كتجمع 20 مليون كتمشي تحطها في بلادها وتم جايه ثاني تبدا تسعى وتطلب، راه كاع المعن شراهم ليها الناس. واش ما بغاتش تشبع؟ ما بغاتش تقى الله؟ العائله المشوهه. لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم نوضوا للموضوع اخر ديال الشنيتيكا اللي خارجه حتى هي كتعاير. سير اتقوا الله وسيروا تصليو. صليتي انت الشنيتيكا؟ سيري اتقي الله وصلي. ورمضان هذا ما حشمتي لا في رمضان ولا في عيد الكبير ولا بين العياد ولا حتى شي حاجه، وخارجه وينوضوا اتقوا الله وكتاكلوا دم الناس. اش كتاكلوا نتوما دابا؟ ياك زغلوا اللي حاط مسعوده البروده اللي دابا كاين في سويسرا كيتجر ببناتو بالعرو بالصدر ديالهم وبالبارابور ديالهم وبفخاضهم. كيتجر في عيالاتو. ياك دابا قال لك غادي يخرج، غادي يدير قلبوله ويخرج عند اختو ويجلس بحال هارون الرشيد في الوسط، ويجيب السريعه هنا ويجيب الاخرى حتى هي هنا. شكون اللي غادي نبغي اختي؟ شكون اللي نرجع السريعه ولا الاخرى سعاد؟ قولوا لي بلاتي نقولها للمشاهدين اشنو غادي، حيت هو ما كيحشمش. قولوا لي اش غادي نرجع، السريعه ولا هادي؟ ونوضوا الناس اللي تيكتبوا العقول الضعيفه، الناس اللي معيقين بهم. اما الناس عاقتو فقط صافي كدوز كتشوف الحماق ديالهم وكيدوزوا واخا كاع كيتسوقوا ليهم. يا شنيتي وما حشمتي وما عرفتي، سيري اتقي الله وطلبي الله يسمح ليك، طلبي الله يسمح ليك. راه ما قلتي حتى شي واحد مقاد. هذا خرج للحبس، الاخر كيخلي المنطل الاخر. هذاك تهم ثقيله قصير. ايوا الاخر راه بزاف ديال الحوايج محطوطين عليه، بزاف ديال التهم محطوطين عليه. راه هو كيدوز العقوبه ديالو. العم الله شكون امولا نوبه شكون اللي غادي يمشي تاني يكمل بلاصه الزغلول اللي في سويسرا؟ وخارجه تريكت السلاله الخامجه اللي قالت الاستاذه سميره البقالي، تحيه ليها. قالت لك هذيك هي كاينه واحد السلاله فاس، قالت لك سلاله الخماش.
ناري عطاتكم لقب واعر، قالت لك خرجي، قالت لك الناس يقولوا الأسرة المغربية الحرة. شكون اللي قالها؟ ما عمر سمعناها حنايا، ما عمر سمعنا بأن شي واحد قال السلالة المغربية الحرة. كيقولوا هي العائلة المشوهة، كتكتبها في جوجل كتخرج لك العائلة المشوهة. راه تشوهتو قسما بالله الا تشوهتو. اش من عائله مغربيه، واش من شنيتيك هو القدوه، بحالك راه كيصليو كيسبحوا بالدعاء، ولادها كتدعي معاهم وكتقول لهم وليداتي ندعي معاكم وحيدوا وعطيو اتساع لهذاك الشيء، وعطيو بنياتك والاحفاد ديالك. انت كتسمي، انت صمامه الدماء، كتمصي الدم، راه مصيتي الدم ديال سعاد مسكينه راه تلقاتكم، مصيتي دابا العاقه مسخوت الوالدين ديالها، راه ما مصيتي منها والو. هذيك هي اللي كتمص منكم، هي اللي حابسه فيكم الاكسجين. خدمات بك وعطاتك الماعن، عطاتك عرفات واش كتسواي. حيت قالت لها ما قالت لها هذيك العائله راه ما تقدري عليها، الله ما عطيهم الديبار. قال لك النهار الاول تيموت المش. في الحقيقه هي عطاتك شنيتي كشي العاقه، عرفات لك والله العظيم الا قزباتكم انت ولا داك الدلفين اللي معاك، قزباتكم خدماتك غسلت بك الماعن وجفات بك ودارت بك السيجار ديال بسطيله. قالت لها اجي نقدو البريوات. خلات مع الجوج اللي كتبداي تلوي في دوك البريوات حتى جاك النعاس في الكوزينه. دابا شتيها سدات عليك البزبوز، مشيتي قلت اش غندير ما غندير، طرحت المشاهده غنمشي عند عبلو. مشيتي عبد الوهاب، مشيتي عنده جبتي الاحفاد مساكن على نيتهم ويعنقوا فيك ويتصوروا معاك ويهضروا على نيتهم، ولكن تا هما قراو فيك حسابتهم، عارفين كاش كتسواي يا صمامه الدماء كبيره شارفه سبحان الله العظيم وفيك الفعايل. والله العظيم الا قدك انت خصك يتقى الله وينهي وليداتو ويدير مع المزيان مع ولادو ولادو ويتقى الله. انت راه شي واحد داخل شي خارج للحبوسات وباقي قالتي انا عندي ولادي الله يرضي عليهم، الله يرضيهم مرضيين يا سيدو كلوا جنابكم وجالسه تخرجي وما حشمتي ما عرقتي. سيروا قابلوا الصلاه، واش عندكم صلاه صليتيها بعدا انت؟ جلستي في هاد المدرب ما صورتيش؟ خصنا منك نتعلموا حتى حنا غير قد ولادك، منك نتعلمكم. مشيتي هديتيها في صلاتك وسميتو حتى حنا راه غنعبسوا ونجلسوا نرد على خليتونا ما خليتوناش. المهم العاقه قداتك صراحه الله رباتك مزيان، ما مشيتي حتى بغيتي تموتي بالجوع ولات فيك الدوخه، كيبان لك تيجيج تعيد دبابه. وملي مشيتي عند بنات عبلو بغيتي تمصي ثاني الدماء ديالهم، قلتي دابا هاد السيده قربت تولد بارك ثاني ندير ثاني بلاصتي ونبدا تنصور ونبدا ولكن تا هما حسبوا لك قريت بتلعبي معاهم تا هما راه كيتفرجوا فيك اش كديري مع العاقه مسخوت الوالدين. واش درتي مع سعاد اللي مسكينه كتضل تخدم وتعطيك ما دات الخير ما دات حتى شي حاجه. قالتها سعاد قالت لك راكي خطيره عندك مع التشعويذ. عاد عرفنا دابا وعاد عرفنا خوتي بان شنيتي كاع عندها مع التشعويذ وطرني. راه قالتها سعاد، راه اللي قالتها سعاد راه هي اللي كاينه، هي اللي عشت معاهم وعارفاهم. ودابا خوتي مشات عند مرت عبد الوهاب زعما حيت غتولد غتخشى معاها حتى تبدا تصور. الساعه البنات قافزات والله الا ديك بشرى قافزه ما عندي ما نتسالى، لاصقه ليهم دابا في الدروم باش تصور. ولكن ملي شفناها كاع تجمعات مع العائله وانا كتب انا مني وجبت انا كتبت لها قلت لها واش نيتيكا دابا مزيان الفيديو مزيان بعدي من هذيك اللي مجوعاك ومخدماك وردك بحال التريريفه، حنا على نيتنا الغد اللي خرجت كتعطينا ما حشمتي ما عرقتي. ربي واش ما حشمتي ما عرقتي. الا بغيتي تنهي سيري نهي داك زغلول داك الديوتي اللي عندك اللي كيبيع ويشري في بناتو ويعريهم وبدا يصور ويقول لها زيك سواي يبانوا الفقاد وكيضحك هو وياها ديوتي. وملي كيبيع ويشري في العيالات اللي كيخدموا عليه وكيتجر في هذه ويتجر في هذه، راه خلات حتى هي ديك الباقباق اللي جاري عليها والديها. الباقباق راه جاري عليها والديه. خوتي واحد السيده كتبت لي في كومونتير كتبت بان الباقباق السارعه جراو عليها عائلتها علاش كانت طيحات البطء على شي خاله اختي. انا ما قلت، هما اللي قالوا غنسكريني ونحطوا لكم كاع انا في جهه سميتو اسفل الفيديو بان كيتحرش بها خالها طيحات عليه الباطل وجراو عليها. هاد الشيء اختي اللي كتبات هذيك السيده، شوفوا الناس راه بزاف الناس كيعرفوها عارفين اش كدير. عمر جا شي حد سول فيها السريعه؟ ما عمر شي واحد جا سول فيها من العائله ديالها، ما عمر شفنا شي واحد، ما عمر حتى ملي كانت جات عروسه ما شفنا حتى شي واحد.
جاري على ما مسولين فيها ما حتى شي حاجة، كطيح الباطل وما كتحشمش. راه شفتو الخرجات ديالها، الخرجات ديالها راه باينين، كل ساعة خارجة. عقلت ملي كتورينا في الكيلوطات والعلاقات الحميمية. شوفي شنيتيكا سيري ستري بعدا عيوبك. الأحفاد ديالك اللي بغيتي تستريهم والناس كيضربوا بهم المثل، الأحفاد ديالهم أنتيا وسختيهم. سيري نهيهم بعدا اللي خارجة عروستك. اش معروسة هذيك؟ خدي ديما اللي جبتوها السريعة، راه الجهاز التناسلي ديال بنتها راه وراتو. العلاقة الحميمية راه قالت شحال من واحد كدير. كدير البيلانتيات مالكي ما هضرتيش تقولي ستروا العيوب، راه ولدي هذاك وشنو هذا. نتوما الدنيا هنا كيحطك كاع ولدك حداك وتيبدا يهضر ويهضر في هادي ويهضر في هادي كا تزيدي تضحكي. انت كتبان لك الدرسه ديال العقليه الشنيتيكا، ما حشمتي ما عرقتي. منكم يا المشوهين خرجت زين المحارم، ومنكم يا المشوهين خرجت اللعاقه، ومنكم خرج الجوع، ومنكم خرج السعايه، ومنكم خرجت الطلبه، ومنكم خرج الكذوب، ومنكم خرج التمثيل في التمثيل. الناس راه عاقت بكم وطاحت لكم المشاهده. وراه شوفوا راه الله يمهل ولا يهمل. كاع اللي دار شي حاجه واللي كيتجر بولادو واللي كيتجر بالاحفاد واللي كيهضر في الاعراض، نتوما راه كتسموا غير اللحم الرخيص فقط. راه كاع الناس كيقولوها اللحم الرخيص. يعني ما احترمتوا لا عيد ولا رمضان ولا شعبان ولا حتى شي حاجه. اللي خارجه وكتبداي تعطي في القنوات ما حشمتيش. الا بغيتي تعطي في القنوات ما باقيش تباني. سدوا البزبوز ديالكم، مابقيتش تبانوا، مابقيتش تخرجوا دوك الخرجات المشوهين بلا ما ديروهم. راه الناس كلشي كتضحك عليكم، كلشي خصوصا زغلول ولدك الديوتي اللي كيتجر بمو، يتجر بباه، يتجر بولادو، يتجر بعيالاتو. راه لا اله الا الله، شوها من عندكم. وتبداي تخرجي انا مشوهين تقاو الله سيروا قراو 60 حسب. راه ديك الهضره راه خصك تعطيها ليك نتي. راه انت اللي خصك تقراي 60 حساب وتقولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم شنو هاد الشيء دارت. جبت هاد العروسه خرجت الاعراض. الاحفاد تيخرجوا الاعراض، انت كتخرجي الاعراض. ولدك حتى هو هكاك. اشنو كان تيدير ولدك؟ اش كان تيدير هذاك اللي كان دوز حتى هو سويسرا؟ هاك مشى للقاصر وتشد في الحبس وخرج. هذا تا هو لاش تشد، الاخر تا هو تشد. بحالك اختك ما يهضرش. والله شنيتي بحالك ما يهضرش قسما بالله. ديما غادي نهزين المنطقه تيخرج واحد وتيخلي واحد المنطقه ديالو. هذا هو عندي وليداتي مرضيه الله يخليهم لينا. نتوما راه درتو الشوها فاس ديك فاس راه خصها ينوضوا الجمعيات ديال فاس وينوضوا الناس ديال فاس. حيت المراه الفاسيه والمغربيه راه ماشي هكاك، الجده المغربيه والفاسيه ماشي هكاك، الاحفاد المغاربه ماشي هما هادوك، الاباء ماشي هما هذوك، العموم ماشي هما هادوك، العمات ماشي هما هادوك. نتوما وسختوا لا العمه ولا الخاله ولا التصيله. يعني في الحق راه باينه لما تيجي عندكم حتى حدا المجموعه ديالكم الموسخه. ما تيجي عندكم حتى شي عائله شفناها كيجي عندكم ولا في الحومه تعرضوا ولا يعرض عليكم شي عدا بعدا. ما تيدخل عندكم حد، ما كتدخلوا عند حد. راه قلتيها. يعني شكون هذا اللي بيعرض عليكم نتوما مشوهين ويحبسكم من الباب؟ والله العظيم ما تدخلوا لا من الباب. السعايه الطلابه وخارجه قالت لك وكتعاين. عاد الله هو عليك الشيبانيه الكبه من الشيب. الله يعطيكم هي الدل. الخرجات اللي كديروا بعد الخرجات قسما بالله الا كديروا هي الفضائح. الاخرى حتى هي الباق السعايه خارجه كتقول زينه زينه. قالت لك انا كنت ملي كنت مريضه النوبه كندخلها للبيت وكندير الشوفاج قالت لك تنخدمو. قالت لك باش تبقى ديك السخونيه اللي كانت في كرش امها باش ينوضوا الناس يقولوا شكون هي هاد امها اذا ماشي بنتك، اذا باش هي تحقق داك المنتدى ديالها وتقول ودير ديك اجي وجري عاجل فضيحه. اجيو تشوفوا راه قالوا لي ماشي بنتي وجيت تشوفوا لحقروني ونوضوا النص ثاني عاوتاني هي تتبكي مسكينه وعلاش درتو لها وعلاش فيها راه بنتها. راه حتى واحد ما قال لك ماشي بنتك وبنت زغلول مسعوده البروده ديوتي راه بنته وبنتك. وبارك من ديك اطارات الجدل راه عقنا بك وعاقوا بك الناس. واتقوا الله راه عيقتو. هذه كاع ديال تجمعوا لي فلوس الزكاه. والله العظيم الا شوهتكم شوها. واش
شنيتي كتشد شهريا الزبابلة المال، العاقة كتشد الزبابلة المال، السريعة البق الساعة الطلابة كتشد 8 المليون 10 المليون شهريا. خلي الذهوبات اللي كتستوكي عند شي ناس في الهي كتشد السيارة كورسة كتحط الذهوبات والأموال الطائلة اللي كتجمع، وتجي تاني تبدا تجمع تاني من جديد وكتضحك عليكم كاملين، وكتضحك على العقول الضعيفة، العقول الضعيفة. اما الناس بعد انا عارفه والناس بعدين عارفين والناس عارفينها وحافظينها ما كيتيقوهاش. علاش غيضيقوها؟ نتيقوا شي مرا مسكينه مطلقه ارمله ميت ليها الراجل عندها الايتام، شي جامع ندي ليه فلوس الزكاه ما كتعطى الا الناس المحتاجه ماشي الناس اللي لاباس عليهم. هادشي راه معروف علينا في القران والدين ديالنا وكبرنا على هادشي وشفناه وعشناه كنشوفوه بعينينا حتى كبرنا دابا وعارفين مشينا على المسيره اللي كيديروه جدودنا ووالدينا. اما باش تعطيو فلوس الزكاه وديروها في اللايف، اجي نديرو اللايف بينا نجمعو السريعه. على السريعه قالت لكم محتاجه السريعه واش ما كتشد؟ راه كتشد 10 المليون 8 شهريا باش تجمعوا ليها راه غير معقول. وداك الجمع اللي بغيتو تجمعوا في اللايفات فسميتو راه كيعاقب عليه القانون. يعني تجاره في الاخر غادي تولي تجاره، في الاخر غادي تولي كل ساعه واحد داير اللايف اجي واحد السيده في السبيطار ونجمعوا لها 10 المليون ولا 8 ويفرقوا داكشي بيناتهم، وعاود ثاني يجي واحد اخر ولا تجي ثاني شي وحده اخرى بينا نجمعوا لواحد السيد تا هو مسكين ما عندوش وبغى يشري دار يلا نجمعوا ليه 30 مليون ونوضوا الناس يتيقوا الكذوب. هادشي راه ما منوش، هادشي راه ما منوش وتيعاقب عليه القانون، هادشي تيعاقب عليه القانون. كتسمى بان كتضحكوا على الناس وكتضحكوا على العقول الضعيفه. يعني الناس الا بغاو يعطيو الزكاه راه عارفين لمن يعطيوها. الجاليه راه عندهم الجوامع، المغرب راه عندهم عائلاتهم وجيرانهم لمن يعطيو الزكاه. اما باش تعطى بحال وحده بحال السريعه كتدخل 10 المليون الشهر 8 المليون، الميته عندها 6 المليون 7 المليون ما تيدخلهاش عند النوازير في المغرب. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله. وهاد العواشر اتقوا الله باش ديروا اللايفات. انا سامعه هذا الشيء ديال اللايفات راه كاع الناس تقول حشومه واتقوا الله حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه باش يجمعوا الفلوس للسريعه. السريعه قالت لكم محتاجه واش هي السريعه محتاجه؟ سيروا شوفوا الكونت ديالها شحال كتدخل، سيروا شوفوا الكونت شحال تدخل 10 المليون 8 ما كيشداش. قلت لكم وزير باش تجمعوا ليها في اللايفات وتعطيو. علاش زعما؟ اذا لا كانوا متفقين بيفرقوا بعضياتهم صافي ما بقاتش الثقه، ما بقاتش لحد هنا صافي، لحد هنا صافي وهدات صراحه الله. ملي غينوضوا الناس راهو نجمعوا لها رانتا علاش زعما ميت ليها الراجل مطلقه كيفاش؟ راه زغلول اللي كيتاجر فيهم راه في سويسرا وراه داير ليه القناه ديالهم راه خدامه ديالو راه كتدخل وزيد على القناه ديالها هي راه كتدخل العاقه كتدخل شنيتي كتدخل ها هما دابا الاحفاد اخرين جداد تا هما بانوا هما كيدخلوا. هادو واش دايزه فيهم صدقه؟ راه اللي بيعطي صدقه لهاد الناس راه ربي غيضربو، وهاد العواشر ربي غيضربو. علاش؟ ما محتاجينكش، ما محتاجينيش انا، ما محتاجينكش انت، وما محتاجينش واحد اخر. جمعوها ماشي مشكل، تقولوا واحد العائله كنعرفوها وهذا وهذيك العائله تبان ويشوفوها الناس ويصوروا ديورهم عاد الفلوس يمشيو ليها. اما باش ينوضوا ويجمعوا الفلوس لوحده معروفه في اليوتيوب تصلي هذا وتعطي هذا وهذيك النهار عيرات كلشي قالت لكم يا الكفار يا ولاد الحرام. نسيتوها؟ يا الكفار يا ولاد الحرام. تنوضوا نتوما ديروا لايفات وتجمعوا للسريعه الفلوس. علاش تجمعوا لها الفلوس؟ ماشي حشومه. عطا الله لمن تعطى الفلوس. كاين الجوامع كاين اليتامى كاين المساكين كاين المحتاجين كاين بزاف د الحوايج. جمعها اختي ديوها على الجمعيات اليتامى ولا الاطفال المتخلى عنهم. السريعه محتاجاكم، راهي كتشد الفلوس وكتطفي اللايف وكتبقى تغرق لكم من جدرة الودن وتعطي لباباكم. يعني محتاجاهم عاد الله هو اعلم يا الفاعليه الكفار هذا، ولكن راه كيعطيوكم صراحه الله. المهم اخوتي اللي بغى يعطي الزكاه عارف لمن يعطيها. ما كتعطاش الناس اللي عندهم القنوات، ما كتعطاش ليهم. ما خاطر شي انسان مسكين الناس في السبيطار ويشوفوه الناس ويمشيو عنده، ماشي تعطى لواحد في اللايف راه نجمعوا ليهم والناس بدا تعطيو التيق الكذوب. ماشي راه يكذوب وخرافات. نمشي عند السيد للسبيطار ونشوفو
نشوفو مباشرة، إلا محتاج نعطيه إياه. أما باش يجمعوا له وحدة عندها 6 10 المليون 8 المليون شهريا ويعطيوها، لا يعقل. وما غاديش تدوز ليهم، ما غاديش تقبل ليهم عند الله سبحانه وتعالى. أنا كنقولها ونعاودها، داكشي اللي سمعنا وعارفين جدودنا وشايفين جدودنا اشنو كيديروا. مشينا على الطريقه ديالها، الطريقه الاسلاميه والدينيه ديالنا، باش نعطيو له واحد بحال دابا لا قلتي، بحال دابا لا قلنا واحد البرنامج مثلا، ها هو ساكن حدانا برنامج كيشد 4 المليون في الشهر ياك، وناضوا الناس وقالوا داك البرنامج راه مسكين مريض يلاه جمعوا ليه، ما ديزاش. علاش؟ حيت برنامج عنده شهريه صحيحه 4 المليون كيشدها. ما يمكنلكش انت اللي حازق تتشدي مع 700 اورو ولا 800 اورو شهريا وتنوض لمن نصيفطو لهداك السيد، يعني ما ديزاش. نصيفطو لشي واحد مريض، شي مرا مسكينه مطلقه مثلا عندكم في الدريبه ولا في العائله مطلقه وعندها الايتام مسكينه ما خداماش، هذيك دايزه فيها تتحسب لك عند الله سبحانه وتعالى. اليتامى المساكين الجمعيه اللي عندهم الاطفال المتخلى عنهم غتقبل عند الله سبحانه وتعالى. اما خوتي باش تجمعوا السارعه ومن غير السارعه ودايرين عندهم قنوات، ما غتقبلش لكم. انا نقولها لكم من هنا، ما تتقبلش لهذوك. الله اللي قالها ماشي انا اللي قلتها. تتقبل المحتاجين واليتامى والمساكين فقط فقط. اما اللي عنده قناه راه خدمه، هذه تتسمى خدمه، وهذه خدمه صحيحه كتشد 8 المليون شهريا. وخلي الغرامات اللي كيصيفطوا لها الناس، وخلي الفلوس اللي كتشاد، وخلي الحوايج اللي كيشريو ليها والماعن لا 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 لا، هذيك ما تقبلش لها. واخا كاع تشدها راه تخرج فيها دعوه قداش هي، حيت ما محتاجاهاش. المهم اخوتي، هذا هو الفيديو ديال اليوم، يعني درني خاطري صراحه الله، درنا خاطرنا كاملين كاع الناس كيهضروا على هذا الشيء. سمعنا اللايفات بيتجمعوا باش يجمعوا الفلوس السريعه. السريعه راه ما محتاجاش، السريعه راه في الحقيقه راه عندها شهريه قد الوزير وما تيشدش داكشي اللي كتشد السريعه. هادشي اللي كاين اخوتي. الزكاه اخوتي كتعطى للمحتاجين والمساكين، اما هذيك راه هي اللي خصها تخرجها صحيحه. علاش؟ تجرات ببنتها، تجرات براسها، تجرات باللحم ديالها، تجرات بالاسرار الناموسيه وعطاتهم، خصها هي اللي تخرج كاع داكشي اللي عندها وتصدقوا للجمع. الله وعسى واش تقبل ليها ولا ما تقبلش. فهمت اخوتي؟ باش هي تجي وتقول لكم محتاجين، راه لا اله الا الله. عائله مشوهه وعائله سعايه، عائله ادسنسيه فقط. يلا اخوتي، عواشر مبروكه، والله يسمح لينا ويغفر لنا في هاد العواشر يا ربي، ونتمناو يا ربي يقبل لنا ربي الصيام ديالنا والاعمال ديالنا. وهاد الناس ما خلاوناش ندخلوا سوق راسنا، ونكملوا الصيام ديالنا بخير والصلاه ديالنا. وحق الله العظيم ما حامله كاع نقول بحال هاد الشيء. علاش؟ شوف انا وما حاملاش نبدا تندير بحال هاد الفيديوهات وهذا وشنيتيكا وما حامضاش الله وخرجوا كتقذف في عباد الله. الله يسمح لينا وصافي، والله العظيم لا اله الا الله. يلا اخوتي، تنتسناو التعليقات ديالكم، اللايكات ديالكم. بالصحه فطوركم في الله.